بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. دونك في هذا الفيديو هذا غادي نشوفوا لا كونفيرسيون دان سيستيم ديسيمال اون سيستيم بينير. في الفيديو اللي جاي ان شاء الله غادي نهضروا على لا كونفيرسيون دي زوتر سيستيم ديسيمال هكزاديسيمال اوكتال او بيان بينير اوكتال ايتترا. دونك في هذا الفيديو هذا غادي نحاولوا نشوفوا لا كونفيرسيون دان سيستيم ديسيمال بينير او بيان اون كونترير نديروا بينير ديسيمال. دونك باغ اكزومبل لو ديسيمال قلنا تيكون فيه 10 نومبر، دونك هو لو سيستيم ايمال اللي كنديرو فيه الكونطاج حنا عادي. دونك 0 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 نومبر، و سيستيم بينير هو اللي كياخد 12 ايطا دو نومبر 0 ولا 1. دونك كيكون باغ اكزومبل عندنا 4 ديسيمال 4 ديسيمال بغينا نحولوها للبينير كومبيان ايكال en système binaire. Système binaire, c'est-à-dire la base 2. La base 10 ou la base 2. Donc, la méthode, c'est plus simple. La méthode, on fait la division par 2. Parce que système 2, quand on divise 4 sur 2, on dirait 4 par 2. 4 par 2, c'est 2. Le reste, c'est 0. Donc, je peux le reste là. دونك 2 sur 2 عاوتاني هاد خارج القسمة نقسمو على 2 عاوتاني تيعطينا 1. لو ريست سي 0. دونك 1 سي sur 2 سي 0. دونك لو ريست سي 0. دونك لو ريست سي 1 عفوا. دونك كنقراوها في الاتجاه هذا. دونك كنقولو 4 اون سيستيم ديسيمال كتعطينا سي 1 0 0 en système binaire. Donc c'est 1 0 0. إلا كان شي عدد كبير باغ اكزومبل حنا خدينا عدد صغير 4 غير باش تفهموا، كان شي عدد كبير كتبقى ديفيزي باغ دو باغ دو باغ دو جيسكا كتوصل للفينال اللي كيبقى لك 0، كتاخد هذاك العدد اللي كيكون فيه يا 0 يا 1، لحقاش يكون لا ديفيزيون باغ دو كتعطيك لو ريست يا اما 0 يا اما 1 دائما بير ولا امبير. دونك غادي ناخدو دابا العكس. الا كان عندنا باغ اكزومبل 1 0 0 بغينا نحولوها سيستيم ديسيمال شحال كتساوي؟ نورمالمون خصها تعطينا 4، ولكن غنشوفو لا ميثود غادي ترجع العكس. دونك غادي تضرب. قبيله درنا القسمه باش نرجعو من القسمه غادي نرجعو الضرب. هادي في الرياضيات ساهله. دونك 1 0 0 1 0 0 غادي ناخدوها غادي نضربوها تساوي لنا هي 1. غادي نبداو مع الجهه من 0 fois 2 à la puissance 0، لحقاش هادي البوزيسيون ديالها 0، هادي البوزيسيون ديالها 1، هادي البوزيسيون ديالها 2، هادي البوزيسيون ديالها 3 5 6 إلا كانوا مزالين غادي نكمل. دونك بليس 0 fois 2 à la puissance c'est 1 parce que la position de 0 c'est 1 plus 1 fois 2 à la puissance 2 parce que la position de 1 c'est 2. Donc égal à c'est 0, à c'est 0, 2 à la puissance 2 c'est 4 fois 1 c'est 4. Donc égal à 4. Donc égal le système décimal égal à 4. دونك هادي اكزامبل بسيط باش تفهموا جميع. دونك غتطبقوا لو ميم ابليكاسيون غتابليكيوها على جميع لي زيكزامبل. خدينا سواء ان نومبر كومبلي كبير سواء ان نومبر عادي. يعني الا خدينا نومبر اونتيير عادي دونك غادي يعطينا هاد لا سيغنيفي هاد الميثود هادي غنخرجوا بها. دونك دابا نعطيكم مثال بسيط باش تبقاوش تخدموا بحال دابا الاعداد البساط بحال دابا 4 مباشره. خصك تحطها تكون تقريبا عارفه ولا تحطها من طابلو يعني. دونك كنخدموا بهاد الميثود هادي بحال دابا بالنسبه 2 على بويسونس 3 يعني ماكسيموم 8 ماكسيموم 7 غادي تكون في الديسيمال. دونك كتاخد ديما 0 1 كتخلف 0 1 0 1 0 1 كل مره كتشونجي ليطا. دونك المره الثانيه هنا غدير 2 تشونجي يعني كل مره كتزيد 0 حتى غادي لو troisième fois غادي دير 4 fois عاد تشونجي. دونك 0 0 0 1 غتكمل ليستا بحال هكا لتحت باش
فاهموا؟ دونك غتكمل من التحت، ماشي غتكمل الان وانما غتكمل نفس السيستيم، غتمشي مع تشونجي هنا ايطا 0101 هنا 0011 001 هنا 4041 هنا عاوتاني غدير 8 ايطا جوسكا 8 ايطا دونك 0 et après 1 1 1 دونك وانت غادي مرة كتشونجي 8 مرة غتوصل للماكسيموم، غتوصل بالنسبة ل 4 بيت، كان عندك 4 بيت غتوصل اللي هي 16 اللي هي 16 في الديسيمال، دونك غتوصل ل 1 1 1. عندك هنا 2 على بويسونس 0 هي 1 بلس 2 على بويسونس 1 اللي هي 2 3 بلس 2 على بويسونس دونك 2 على بويسونس دونك غتوصل ل 15 في الديسيمال، لأنك بديتي الحساب من 0 دونك غتوصل ل 15. دونك مباشرة غتشوف بحال دابا باش تسهل عليك، هادي هي 1 عفوا هادي هي 0 هادي هي 1 هادي هي 2 هادي هي 3 هادي هي 4 هادي هي 5 هادي هي 6 وانت غادي. دونك بغيتي 3 مباشرة كتجي لهنا عندك 1 0 هنا راه كاين 0 دونك هادو قلنا تكمل بحال هكا وصافي. دونك 0 1 0 0 دونك 4 هي 0 1 0 0 راه ديجا عندنا هنا 0 لأن الزيرو قبل سميتو ماشي مشكل، دونك ابخي ان راه كاين مشكل. دونك هادي هي لا ميثود اللي كتخدموا بها. دونك دابا غندوزو بحال الا كان عندك باغ اكزومبل لا فيرغول، كان عندك باغ اكزومبل عندك 4,25 دونك هنا كاين لا فيرغول يعني مشكل. دونك عندك هنا لا سيستيم ديسيمال ويتحولها لا سيستيم بينير كومبيان ايكال. دونك في حالة الا كان لا فيرغول كتخدم هادي عادية كتعطيك دونك كتقسمها عادي كتدير هاد لا ميثود هادي دونك عطات لينا قلنا 1 0 0 دونك فيرغول شي حاجة هاد لا فيرغول غنديرو نخرجوها. دونك ساهلة تخدمو بهاد الميثود هادي غديرو 0,25 fois 2 égale à 0,5. Le reste c'est 0 دونك مازال موصلناش ل 1. une fois كنوصلو ل 1 كنرجعو للزيرو كنحطو هنا 1. دونك هنا غنضربو عاوتاني هاد 0,5 غنجيبوها لهنا 0,5 fois 2 c'est égal à 1 0 0 دونك هنا le reste c'est 1 وهنا عندك 0 fois 0 0 0 fois 2 c'est égal à 0 0 دونك سالينا. دونك هنا فيرغيل 0 1 كنقراو من الفوق ديما تنقراو من هنا وحنا هابطين في بالنسبة لهادي ماشي نقراوش من اللور بحال بالنسبة للأعداد العشرية تنقراو من الفوق. دونك هادي قلنا إلا كان عندك فصيلة في الديسيمال، بحال الا كان عندك فصيلة في البينير كان عندك باغ اكزومبل غنعاودو ناخدو بيك المثال باش نخرجو في 4,25 شوف كان عندك 0 1 كان عندك هادي في السيستيم بينير بغيت تحولها لسيستيم ديسيمال. دونك هادي عادي قلنا ناخدوها عادي بحال هاد كيما درنا هاد لا ميثود هادي اللي هنا الفوق. دونك بقى لينا هادي غادي ناخدوها عادي حتى هي غير غنضربو في على بويسونس موان 1 دونك انا غادي ناخدو 0 2 على بويسونس موان 0 بلس عفوا هنا موان 1 ماشي موان 0 نديرو موان 1 plus 1 fois 2 à la puissance moins 2. Donc, هذه égale هذه 0 هذه égale 1 sur 4 1 sur 4 اللي هي 0.25. دونك كنديرو هنا 4 هنا غتكون عندنا هي 4 زائد 0.25 اللي كتعطينا 4.25. دونك هذه هي لا كونفيرسيون سيستيم ديسيمال بينير ولا بينير ديسيمال كيف لاحظتوا سواء اعداد حقيقيه يعني مفيهاش الفصيله ولا اعداد عشريه. دونك تسولوني في حاله انه الا كان عندك نومبر هنا ما كيتقاداش باغ اكزومبل خديتي 0,52 باغ اكزومبل 52 في هذه الحاله هذه مورا الفصيله دونك غتضربها في 2 غتعطيك المره الاولى غتعطيك هنا 1,4 0,4 دونك كتحتفظ هنا الديفيدون ديالها سي 0,4 لو ريستي 1
دونك 0,4 و 2 غتعطيك سي 0,08 وانت غادي معاها، دونك كتبقى لك زيرو. دونك هنا فوقاش تحبس؟ الا لاحظتي راه تقدر تمشي ما غتحبسش كاع، غتحبس. المهم كاين كيقول لك قيمه تقريبيه غتوصل 2 على بويسونس موان 8، ولكن غتحبس فاش غالبا كنحبسو فاش كيتعاود. باغ اكزومبل مشيتي جات لك هنا باغ اكزومبل 0 صرتي باغ اكزومبل 0,6 ومشيتي كتحسب ومشيتي عاودتي ضربتي الدوره وخرجتي في 0,6. دونك اون فوا يتعاود لك شي واحد من هادو كتحبس صافي. باغ اكزومبل جيتي لهنا تعاودت لك قبل من هادي تعاودت لك 0,52، دونك كتحبس هنا زيرو. دونك هداك الشيء اللي بقى ما كيهمكش، داك الشيء اللي مول الفاصله ماشي مشكل. دونك ما غاديش يقدر ما يحبسش كاع عليه، يقدر يكون في الديسيمال سيستيم تيحبس. دونك 0,2 جوج ارقام مورا فاصله، ولكن سيستيم بينير يقدر ما يحبسش كاع. دونك كنعملو هداك الشيء اللي بقى اون فوا كيتعاود هداك الرقم. دونك حتى لهنا نكونوا استفدتوا معنا في الكونفيرسيو سيستيم ديسيمال بينير ولا بينير ديسيمال. شفنا جميع الحالات، يعني اون كا دان فيرغول وان كا عاديه باش تفهموا مزيان. دونك ما تنساوش تابوناو معنا في الشين.